هذا شنو؟ هذا عندك ال Saccopteryx scabei. Saccopteryx scabei اول شيء راح يكون small wingless، زين. طبعا هاي بال anterior part من عنده راح تشوف ذني مبينات. اهم شيء شنو عندك هنا؟ هاي ذني باحن. طبعا هو بي female وبي male، ما مطلوب انك تفرق بيناتهم، بس يعني حتى كتسهيل عليك بس شويه. ايش فالح؟ اكو اذا تروح بال posterior part من عنده اكو شنو؟ خطين اثنين جاي يطلع ال bristles، okay؟ فمن هاي تقدر تعرفه. مرات ما تشوفه، تشوفها وين؟ تشوفها من هنا بهاي الاماكن، bristles على الطرف. هذا من يكون male، okay؟ فهو هذا يعني هو طبعا يكون one piece وما بي antenna، okay؟ فهو هذا ال Saccopteryx scabei. هذا اخر slide.